السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أخت أمينة. عندي 4 ميساجات. message الأول لنوفل الورتاني وقناة التونسية. نوفل الورتاني، أمينة راهي عمرها 18 سنة، مازالت كي غلقت en fait 18 سنة، وتقرا troisième année مش باك. يا قناة التونسية، جاوكم ما وبا وعمامي بعد ما كلمتهم الشرطة وقالت لهم راي أمينة باش تمشي لاباس. قالوا بيكم، قالوا لكم راهي مريضة، قالوا لكم ما تعديوهاش. انتوما معناها تتسميو عملتوا مزية وغطيتوا لها وجهها، اما quand même تصورها في ال programme هبطت وتفضحت اكثر واكثر. به ال message الثاني جماعة فامن، apparemment انتوما ما تفهموش بالفرنسي، تفهموا بال anglais والا باي حكايه. باش نكلمكم بالعربي، يعني باش نكلمكم بالفلاقي. امينه لاباس عليها في عائلتها، ورجعت تضحك ورجعت تقرا في القران، وامينه انسانه مسلمه. وبالصفه عليكم نحن متخلفين، نحن نحبوا روحنا متخلفين. كان معناها ال mouvement اللي تعملوا فيه انتم، من غير ما نقولوا نحشم اصلا باش نقول انتم شنو تعملوا. احنا متخلفين، نحبوا روحنا متخلفين. احنا ناس مسلمين الحمد لله، وامينه مسلمه بالصفه عليكم. شعملتوا لها وشربتوها وشوكلتوها وكل شيء باش تولي كيكه، الله اعلم. بس امينه مش باش ترجع معاكم، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كي هي تفيق شنو عملت وقتها احنا نفهموها شو عملت. اما هي رجعت تقرا في القران ورجعت امورها مريقله، ان شاء الله ربي يهديها ويغفر لها. وامينه من 2009 مريضه، احنا ما نشكون ماشي حاجه جديده هذه، من 2009 تعدي في الراديو وعند psychiatre privé، ماهيش حاجه جديده هذه، معناها احنا ما طلعناهاش جديده. déjà عملت année blanche في première année secondaire، وعملناو troisième trimestre non classé، خاطر الحالة النفسية متاعها grave قريب توصل للهبال. اي نعم أمينة مهبولة. هذا كلام زاد، كلامي عن حالة أمينة موجه زاد للشعب التونسي. وتوا نوصل لل message الثالث للشعب التونسي المسلم، اللي الرسول صلى الله عليه وسلم قال معناها خذ اعطيه عذر المسلم، هم 70 عذر، اعطيه عذر المسلم. علاش أمينة عملت هكاك؟ طب أنا باش نفصل حالة أمين، الحالة النفسية متاع أمينة من الألف للياء. أمينة إنسانة أول حاجة عندها مشاكل نفسية بالحق، معناها ياسر معقدة، ما تنجموش تتخيلوها. أمينة الدواء اللي تشرب فيه توا اللي عطاهولها الطبيب مرة أخرى، خاطر هي غابت جمعة عندها ما شربتوش، هذاك علاش زادت دخلت في حيط معناها، وقالت كلام ماهوش متاعها، ماهوش كلامها. اللي يعرفوها الكل يعرفوا اللي هي ما تقولش كلام كيف نكاكا، ويعرفوا اللي مستواها الثقافي اصلا ما توصلش تخمم هكاك. انسانه معناها امينه فارغه، حتى مخها فارغ، معناها مش ما كان النوع اللي عنده رساله ولا عنده هدف في الحياه جمله. امينه اول حاجه عندها انفصام في الشخصيه، تكون تضحك وتحكي وتلعب وتفدلك، ومن بعد تسكت وتبسي في الهبال نتاعها، تبدا تصيح وتعيط وحدها. أمينة إنسانة معناها إنسانة كيما طفل صغير عمره عام، أنت باش تربيه جديد، كل عام شخصية معناها. أو كي يجيو يقولوا لها جماعة متاع hard rock رانا باهين وشوف ال message متاعنا وكل شيء وكل شيء، ويتحملوا هبالها، يتحملوا هبال، تولي معاها. اللي يعرفوها الكل يعرفوا ليه كل عام شخصية، كل عام تلبس حاجة معناها، كل عام تولي مع groupe مع أي mouvement. به عملت اكثر من محاولة متاع انتحار، شربت دوايات ما فادش، شلطت يديها ما فادش. déjà عملت محاولة انتحار، وذي كانت الاخطر في lycée، في وسط ال lycée عملتها. déjà ني الفاصمة وقتها في يديها اليسار في التصاور، وظهرت بها في لاباس الفاصمة هذيك. شلطت روحها معناها profondément في العروق، وشعرها لا ماتت وما ماتتش. اللي عملته هذا حسب كلام ال psychiatre نتاعها اللي مشات نهار الثلاث، بعد ما لقينا نهار الاثنين، نهار الثلاث مشات الصباح لل psychiatre، قال هذيك ومعناها كيما قلنا احنا انذار خطر لنا نحن لعائلتها. قال اللي هي كيما واحد حط كرسي. حط حبل المشنقة ويستنى في حد، يستنى في حد باش يدز بيه الكرسي باش يموت، معناه باش يضمن اللي هو يموت، فهمت؟ عملت هكاك باش يجنش واحد من اقاربنا، بالطبيعة السلفيين في تونس باش يقتلوها. عملت هكاك باش هذاك الهدف نتاعها يعني. به supposons هي ماهيش مريضة وهي عملت هكاك، معناتها تدمر عائلة كاملة، بوها مريض وإنسان يعلم به كان ربي، وأمها كيف كيف مريضة ويعلم بها كان ربي، تمشي في ساقين. خواتها اش عملوا؟ عائلتها الأخرين اش عملوا؟ جدها وماماتها اش عملوا؟ ما عملوا شيء. كل نفس بما كسبت رهينة. وكان على ال contrôle ولا على التربية، فماش واحد ربى بنته كيما با، وما فماش واحد عمل contrôle كيما عملنا احنا contrôle الامينه. ما كانش عندها هي قبل باش معناها ما كانش عندها لا تليفون، ما عندهاش connexion internet، اللهم اصحابها في ال lycée يعطيوها معناها. وجيت قبل كيك ب4 جمعات 5 جمعات، قالت له ماك ديما تطلبني عند البنات هكا، هو انا راني كبرت عمل لي تليفون. واحنا بالطبيعة نسيسو فيها على خاطر حالتها بالحق grave، في اي وقت تنجم تعمل عملية انتحار. قالها بابي شري لها تليفون وكملت تفاهمت به هي مع جماعة تفاهمت، لان احنا ما في بالناش خاطر هي ما عندهاش la connexion internet كما قلت ولا تليفون. les certificats نتاع حالتها الكل موجودين عند psychiatre، استغفر الله، عند وزارة الداخلية. به كلمت مدام بشرى بالحاج حميدة يعطيها الصح، كلمتنا البارح، كلمت آمنة ولقاتها لاباس، واليوم كيف كيف كلمتها وقالت لاباس. انتم شنو تحبوا؟ توا نادية الفاني الملحدة شنو تحب ترى؟ باش انتم واش تخافوا على آمنة أكثر منا نحنا؟ انتم كي جبت تخافوا عليها دواياتها اللي يلزمها تشربهم باش ما تدخلش في حيط، ما عطيتوهم لهاش. هي عندها زوج دوايات يلزمها تشربهم كل يوم، ما عطيتوهم لهاش انتم، ما خليتوهاش حتى تشرب دواها. و choquée هي choquée ومش عارفة أصلا شنو هي عملت. التوانسة يا توانسة يا مسلمين يا مصلين يا les pages دينية يا طيارات، انت ماك عامل page دينية، كيفاش تعدي طفلة هكاكا؟ يعني ما يعورة هي، ماك متدين انت وتصلي وكل شيء، ما تطلبوش اللطف على العباد، معناها تسبوا في با تسبوا في ما وبا اشرف من الناس اللي تكلموا عليهم الكل، اشرف منكم الكل اللي تكلمتوا على ما وبا. امينه انسانه مريضه، امينه حتى كي تموت توا، امينه كي تموت عندها عذرها الشرعي ونجم تدخل الجنة، وحتى كان ماهيش مريضه، وحتى كان واحد، حتى كان ما عندها حتى عذر، ينجم ربي يهديها، هذيك قدرة ربي، نجم ربي يهديها وتولي خير منكم متدينه وتنجم تدخل الجنة وتقعدوا انتم الكل. ما تطلبوش لطف على العباد، ما تطلبوش الهداية. نحن معناها الناس الكل نسينيالي اللي يعرفوها والعائلة وكل شيء، ونبعثوا في المساجات ل les pages، نحيو تصاور، نحيو تصاور من les comptes نتاع من كونتات اخرين بالطبيعة، مش احنا مش نبعثوا ولا تزيد تفضح اكثر الحكاية، نبعثوا من les comptes. اما نحي يستركم، نحي شيء. انا تو ما وبا راهم احنا déjà ما وبا ما في بالهمش بالحكاية لين نهار لين معناها تكلموهم ولاد الحلال وكل شيء. فانسان مريض معناها الحمد لله كي علمناه وسط خوات وكل شيء، ولا راهو مات وضاع بين يدينا. عليه هذا الكل، عليه التوانسة الشماتة الكل، عليه. انا ال message الرابع للبنات اللي تبعوا في امينه، عاد نقول امينه انسانه مهبوله، معناها كي تموت عندها عذر الشرع، اما انت عذرك شنو باش تقابل ربي نهار اخر؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال: صنفان من اهل النار لم أرهما، رجال بأيديهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريح. انتم كيفاش تقابلوا ربي؟ أمينة إنسانة مهبولة وعاملة هكاكة، ومعناها سبحان الله ربي يعرف أكثر مني ومنكم ومن طبتها مرضها شنو، معناها عندها عذرها شرعي، إنسانة مهبولة. ما انتم باش تقابلوا ربي؟ انا وش نقول عاد التوانسة المتربين، تو باش نرجع للتوانسه المتربين، كي نتوما متربين برشا علاش تكبروا فيها ال page نتاع femme؟ ماك انت متربي وما تحبش تشوف الحاجات هذيك، تعمل signal، مش تدخل وتسب. توا تونس ولات الكل متربيه، ولات كل شيء، وليتوا توا متربين وانتم الله اعلم بكم شنيا. هي انسانه مريضه، اما انتم شنيا انتم؟ انا توا باش نطلب من كل page شريفه، شريفه قلت، وكل الناس المتربيه مش نتاع كلام زايد، سينياليو ال page معانا وسينياليو اي تصويره تعرضكم. الله يرحم والديكم والسلام.